باش نصايب هاد السلة او الباني غادي نحتاج كروشي رقم 8، وغادي نحتاج الخيط الترابيلو ولا الكليم. غادي ندير سلسلة، وغادي ندير 6 غرز حشو. 1 2 3. غادي نكمل 6 غرز ونتلاقاو. من بعد غادي نسد هاد 6 غرز، غادي نسد هاد الصف الاول، غادي ندير سلسله البدايه، وغادي نبقى في كل غرزه غادي ندير 2 ديال الغرز ديال الحشو. 1 2. غندير هنا غندير تزايد. غادي هنا نكمل وغادي نوريكم النهايه. اذا غادي نسد هاد الصف الثاني وغادي ندير سلسله الارتفاع. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نبقى ندير تزايد، يعني المره الجايه غادي ندير غرزه فرديه وجوج غرز في نفس الغرزه. الصف اللي موراه غادي ندير 2 غرز فرديين وجوج غرز في نفس الغرزه. من بعد الصف اللي وراءه غادي ندير 3 غرز فرديه. غنبقى بحال هكا حتى غادي ندير قاع او القاعده للسله. من بعد ما ساليت هاد القاعده ديال هاد السله ديالي، يعني بديت ب6 ديال الغرز ديال الحاج ولا سي ماي سيغي. دونك درت 1 2 3 4 6 ديال الغرز، 6 ديال الاسطر ديال التزايد. من بعد سديتها بمنزلقه وارتفعت بسلسله واحده. من بعد شنو غادي ندير دابا؟ صافي يعني ساليت القاعده، غادي نطلع السله ديالي. غادي ندير هنا، ماشي هنا، لا، غادي ندير هنا، غندخل هنا وغادي ندير سلسله حشو او غرزه حشو. الا كنتو غتلفو ديروا لو ماركور هنا ولا الفيل ديال الحوايج ولا اي حاجه باش تعلموا بها هنا. دونك هنا غادي ندير هنا، غنبقى بحال هكا حتى نسالي الصف كامل. من بعد من هنا ساليت غادي ندير سلسله ارتفاع، وغادي ندخل لهاد لو في هذا، ماشي غندير هنا، لا غندير هنا. غادي ندخل في هاد لو في هذا وغادي ندير سلسله غرزه حشو ولا اون ماي سيغي بحال هكا. غنبقى في كل غرزه ندير اون ماي سيغي اولا سلسله حشو. من بعد غادي نبقى تنكمل هنا كامل، وغادي نطلع الارتفاع ديال السله ديالي. غنشوف السله ديالي شحال بغيت في الحجم ديالها. نتلاقاو من نكمل، نتلاقاو. اذا هنا من كملت الارتفاع ديال السله ديالي شحال درت مسطر؟ 1 2 3 4 5 6 سطور، وسديت غلقت بالمنزلقه. غادي ناخذ خيط اسود، خيط كديم اسود، وغادي ندخلو هنا، وغادي ندير منزلقه وغنبقى بحال هكا، وغنبقى ندير منزلقه، يعني غندخل الخيط هنا ونبقى ندير هكا منزلقه هنا. غادي نبقى حتى نكمل الصف كامل. منين كملت هاد الصف كامل غادي نسد هاد السطر بمنزلقه، وغادي نرجع الخيط الاصفر. غادي نقطعو
وغادي نرجع للخيط الاصفر، وغادي ندير هنا، غادي نمشي لهاد الخيط الاصفر هنا، وغادي ندير غرزة حشو. غنبقى بحال هكا، غندير 3 اسطر من غرز الحشو. يعني غادي نكمل هذا الصف كامل، وغادي نرجع لهاد الغرزه وغندير 3 اسطر. هنا من بعد ما كملت السطر الرابع، يعني هنا 1 2 3 4، ما كملت السطر الرابع درت ديجا منزلقه. غنعاود هنا، غادي ندير منزلقه هنا، غادي ندير منزلقه، وغادي ديجا قطعت الخيط ديالي دونك، وغادي نسالي العمل ديالي، وغيبقى لي غير لا فينيسيون باش هاد الخيوط نطرقهم ميبقاوش يبانو، ونغطيهم بابره تنظيف. من بعد غادي ناخد باش ندير العينين، غادي ناخد خيط ابيض، وغادي ندير هنا درتو مدوبل باش تجيني العين اولا تجيني سميكه. غادي ندير الحلقه السحريه او العجيبه، وغادي نزيد فيها ندير سلسله هنا وندير 6 غرز حشو، يعني غادي نزيد 6 غرز حشو، غادي ندير 5 باش في التوتال تكون عندي 6. دونك نديرو 6 غرز حشو ونطلقاو. من بعد ما درت 6 غرز حشو غادي نسد هاد الصف الاول بمنزلقه، وغادي ندير 3 سلاسل، وغادي ندير هنا تزايد، يعني كل غرزه غندير فيها 2 غرز. غادي ندير هنا 2 غرز، غندير هادي وغادي نزيد غرزه هنا، هنا كذلك غادي ندير 2 غرز. انا نسيت ما قلت لكم الكروشيه اللي نخدم به هو رقم 4. صافي غادي نبقى حتى نكمل هاد الدائره. من بعد الصف الرابع غادي ندير 3 سلاسل، وغادي ندير هنا غندير تزايد ب2 غرز، يعني غادي ندير غرزه واحده، عمود بلفه، وفي التالي غادي ندير 2 غرز في نفس الغرزه، 2 اعمده بلفه واحده في نفس الغرزه. غندير عمود بلفه، وهنا اللي مولي غادي ندير 2 غرز اولا 2 اعمده بلفه واحده، وغنبقى حتى نسالي الصف الثالث. من بعد ما سالينا الصف الثالث غادي نسد هذا الصف بمنزلقه، وغادي ناخذ اللون الاسود، وغادي ندخل هنا، وغادي ندير غرز هنا غندير تزايد، ولكن انا نخدم بغرزه الحشو، يعني 3 غرز، وفي الغرزه التاليه غادي ندير 2 غرز في نفس الغرزه. غادي ندير غرز الحشو، غرزه حشو واحده هنا، غرزه حشو واحده هنا، غرزه حشو واحده هنا. في الغرزه المواليه غندير 2 غرز في غرزه واحده، وغنكمل على هذا المنوال. من بعد ما انتهيت من الصف درت منزلقه، وغادي ناخذ اللون الرمادي او لا كولور غريس، وغادي ناخذ هنا، وغادي ناخذ اللون الرمادي، وغادي ندير غرزه حشو في كل غرزه، غرزه حشو في كل غرزه. غرزه حشو في كل غرزه،
وغنبقى حتى نكمل هاد السطر كامل. اذا ملي كملت الخيط الكري، من بعد هنا من وصلت الصف الاخير اولا الغرزه الاخيره باللون الرمادي باردون هنا، اذا غادي ندير منزلقه. ديجا قطعت الخيط ديالي وصافي ساليت. من بعد غناخد هاد الخيوط اللي بقات عندي وغادي ندير ليها تنظيف، يعني غنطرقها كامله نغطيها ما تبقاش تبان. بحال دابا هنا غادي نغطي هاد الخيوط كامله، نغطي هنا كامل هاد الخيوط هنا. من بعد نكمل التنظيف. من بعد ناخد خيط اسود وغادي ندير حلقه العجيبه او السحريه، وغادي ندير 3 سلاسل. من بعد غادي ندير فقط 9 أعمدة بلفة واحدة، هذا هو المطلوب. من ندير 9 أعمدة بلفة واحدة غادي نسدها بمنزلقة. من بعد مي غادي ندير هذا غادي ندير منزلقة صافي، وغادي منزلقة وغادي ننهي العمل ديالي وغادي نقي هاد الخيط. باش نصايبوا هاد العين هادي غنديرو هنا، غادي ندير الحلقة العجيبة او السحرية، غادي ندير 3 سلاسل وغادي ندير تقريبا 11 عمود بلفة واحدة في هاد الحلقة السحرية. يعني غادي ندير دابا تقريبا عندي جوج، غادي ندير 10 اخرين ونساليو هاد العين يعني المنطقة السوداء. اذا من ساليت هذا هاد 12 عمود بلفة واحدة غادي نسالي هاد الابره ديالي، غادي نسالي هاد العين نفس هذا. دونك دابا غادي ناخد فقط ابره تنظيف وغادي ننظف بها هنا، يعني غادي ندير الابره هنا وغادي نخبي كاع الخيط هنا. ومن بعد ناخد العين الاخرى اللي صايبتها هنا، يعني تقريبا هنا غادي نلصقهم في لو باني، غادي ندير لصقه وغادي نحطهم في هذا الكادر، يعني بحال هكا غنلصق هاد العين هنا وهاد العين حنا هنا، وغادي نلصقهم بواحد الطريقه بحال هكا. يعني غادي ندير بحال اللي كيشوف لهيه وغادي نلصقهم بلاكول باللصقه ديال البيستولي. صافي دابا ساليتها، لصقت العين السوداء مع العين البيضاء هذا وساليتها، درت على حساب هنا يعني النظارات، هذا لو كادر ديال النظارات ولا الاطار. صافي كتجي زوينه. شكرا على الانتباه.